رواق الحياة. رواق الحياة. كل اثنين واربعة على الحياة FM. من باقة بنزرت التي عطرت القيروان اليوم فضاع عبيرها وملأ الأرجاء، شاعر وسمته بالنسيم هو مكي الهمامي. أهلا وسهلا بك في القيروان. شكرا على هذه الدعوة الكريمة، سعيد جدا بوجودي بينكم في القيروان وفي هذه الإذاعة الفتية والمتميزة. ونحن مغتبطون، سعادة لا توصف، سعادة غامرة بحضور هذه الباقة البنزرتية في مدينة الأغالبة القيروان. ماذا تقترح على مستمعي الحياة فام في هذه السهرة الرائعة؟ أقرأ قصيدة هي من ضمن القصائد التي كتبتها في إدانة جريمة التغييب الأبوي. هي قصيدة في الأصل كتبتها ابنتي وأهدتها إلي عندما حضرت عيد ميلادي. هي تقيم في مدينة أخرى مع أمها. القصيدة طبعا كتبتها طفلة منذ 3 سنوات تقريبا، وأنا أردت أن أحلق بها عاليا، أن أكتبها بلغة شعرية، ولكن أن أنطلق من فكرة أن تكتب طفلة صغيرة قصيدة تهديها إلى أبيها وتعبر فيها عن حبها له. إذن هي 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 قصيدة صدق. قصيدة صدق مهداة إلى ابنتي ومجراة على لسانها ومنطلقها قصيدة طفولية كتبتها. إذن نواتها مفردتها درة. نعم. إذن لنرى هذا العقد الذي انتظم على هذه الدرة. نعم. أنت أصدق ما في دمي، أحبك يا أبتي. جميل. أحبك يا أبتي، حين نمشي معا نترافق مثل صديقين منسجمين، أحس بأنك في داخلي ملكوت فرح، وأحس بأنك أجمل ما في حياتي وأنك قوس قزح. هل أضيف بأنك أروع أنشودة تتردد في شفتي؟ أبتي أبتي أبتي، من أنا دون أنت؟ من أنا دون أنت؟ ومن في غيابك يحرس حلمي الطفولية؟ من يزرع الورد في حقل عمري؟ ومن يقطف النجم لي بأصابع عاشقة ويحلق بي عاليا عاليا؟ أنت علمتني أن أكون أنا، وأنا دون نبضك لا شيء، لا شيء ينبت دون بذور، ولا شيء يكبر دون جذور، ولا شيء يزهر دون مشاعرك الأبوية غامرة عالمي. فلتكن دائما خفقتي في المدى. أتذكر أتذكر أنك كنت تلقنني الكلمات، تدربني أن أطير، تضيء الطريق أمام رؤايا برفق نبي وعطف ملائكة طيبين، وتضحك في أفقي. كنت أصدق ما في دمي، كنت أصدق ما في دمي. فمتى نلتقي لنغني معا يا أبي؟ رغم كيدي الجميع هنا وهناك، اشتياقك ينهض كالسنديانة في غابتي،
يتعنقد حبك في غيمتي، يتدفق ماء الحنين احتراقا إلى بيتنا القروي البعيد. هنالك قرب البحيرة خبأت جوهرة في الثياب القديمة، أخفيتها في يد الذكريات التي لا تموت. بدأت أفكر في عشب عينيك، أدركت أنك أبهى وأقرب من أن تكون أبا. أنت دقات قلبي الصغير، أنت دقات قلبي الصغير، وأروع ما في ربيع العصافير. أنت امتداد لروحي مرفرفة في سماء الأغاني، أحبك يا أبتي. شكرا جزيلا عزيز أمل. أسألكما، ماذا لو لم يكن الشعر؟ وكأننا بالأشياء تنتظر الكلمة لتكون، تنتظر الكلمة لتكتمل. ما أروع ما نضضت من بديع الكلام، ما أروع ما ألبست مفردة الأبوة من جميل اللباس ورونق الحضور. فطوبى لك وطوبى لهذه المفردة التي لولاها ما اكتمل الكون. إذن نخرج فاصلا موسيقيا ثم نعود. رواق الحياة، رواق الحياة كل 2 و4 على الحياة فاتر.